جرح تتساءل أدواه ودماء تحضن السؤال بيقول: فضيلة الشيخ، هل هناك علامات تدل على أن العبد قد أدرك درجة التقوى فيستمر على هذه الطريق، أم هي درجة لا يعلمها إلا الله؟ هنا علامات بلا شك. متى عرف من نفسه أنه سير على الطريق الذي رسمه رسول الله صلى الله عليه وسلم، وهو أداء ما أوجب الله وترك ما حرم الله والاستقامة على هذا الدين، متى عرف من نفسه ذلك وأنه يحب في الله ويبغض في الله وأنه مجتهد في طاعة الله وترك محارمه وفي كسب الحلال، فيعلم أنه من أهل التقوى في هذه الحال، ويشكر الله ويسأله الثبات على دينه. ومتى عرف أن عنده شيئا من التقصير كأكل بعض الحرام، كتناوله بعد الربا، كغش في المعاملة، كذب في المعاملة، يمين كاذبة، قطيعة رحم، غير هذا من وجوه المعاصي، فليعلم أن هذه التقوى وأن هذا الإيمان ناقص وأنه يحتاج إلى ترقيع، فليحرص على الترقيع بالتوبة والاستغفار وترك ما يخالف أمر الله. وبهذا يعلم المؤمن، يعلم العاقل، أنه في هذه الدار لا يزال أبدا في مد وجزر، لا يزال أبدا في مد وجزر، في نقص وزيادة، في ضعف وقوة، أبدا أبدا حتى يلقى ربه، هو على خطر. فليحرص أن يلزم الخير وأن يثبت عليه غاية ما يمكنه، لعله إذا أدركه الأجل فإذا هو على حالة كمال لا على حالة نقص.